ما كنت عارفة رح تنام برات البيت وما تسرب لطلوع الضو. ما نمت نادية. هيدي ال cadeau لأليكس. ابني أليكس نص مجنون، ما بعرف شو مرضه، يمكن لازم انت تشوفه حكيم. سوا في نار جواتي يا عادل. بكره بعد الاخبار على LBCI وال LBC.